بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنتكلم اليوم على فوائد شرب مقلي الحلبة الفعال والمجرب 100%. يشرب مقلي الحلبة لخصائصه الطبية القوية واحتوائها على الكثير من الفيتامينات والمعادن، كما تحتوي الأوراق والبذور على مضادات الميكروبات ومضادات الأكسدة ومضادات الالتهابات، إضافة إلى غناه بالمغذيات النباتية القوية. ويستفاد من الحلبة أيضا كمنكه للطعام أو الحلويات. كيفية إعداد مشروب الحلبة. المكونات: ملعقة صغيرة بذور الحلبة، كوب ماء، ملعقة عسل. طريقة التحضير: ننقي بذور الحلبة ونخرج منها أي شوائب أو أتربة أو حجارة صغيرة. نغسل الحلبة جيدا ثم نصفيها. نغلي الماء في غلاية. نضع مقدار ملعقة من الحلبة في كوب ثم نضيف لها الماء المغلي ونغطي الكوب. ننقع الحلبة لمدة 10 دقائق تقريبا في الماء المغلي ثم نحليها بالعسل ونقدمها. فوائد مقلي الحلبة: يقلل من ارتفاع السكر في الدم. يقلل مقلي الحلبة من ارتفاع ضغط الدم ويسيطر على نسبة السكر، لأنه يحسن من تحمل الجسم للجلوكوز ويخفض مستوى السكر في الدم، بالإضافة إلى احتوائه على الألياف التي تبطئ من امتصاص الكربوهيدرات والسكريات. يحفز من إدرار الحليب عند المرأة المرضعة. نشرت دراسة أجريت في عام 2011 في مجلة الطب البديل والتكميلي بأن الحلبة تعزز من إنتاج الحليب وتزيد من وزن الطفل، بالإضافة إلى أنها تحتوي على المغنيسيوم الذي يحسن من نوعية الحليب ويخفف من مشاكل الولادة الشائعة مثل انتفاخ البطن وآلام الجسم. يوازن مستوى الكوليسترول في الدم ويخفضه. يحتوي مغلي الحلبة على كميات كبيرة من الألياف القابلة للذوبان والتي تزيد من لزوجة الطعام المهضوم، مما يحول دون امتصاص الأحماض والكوليسترول في الدم والصفراء. يحسن من صحة القلب. يحتوي مقلي الحلبة على مضادات للأكسدة تعالج وتقي من الإصابة بأمراض القلب وتحسن من صحة القلب بشكل عام، إذ تمنع تجلط الدم وتخفض من ضغط الدم المرتفع، بالإضافة إلى أنها تقلل من خطر الإصابة بتصلب الشرايين بسبب تأثيرها القوي على تخفيض مستوى الدهون في الدم، وتحارب السمنة التي تعتبر من أكثر العوامل المسببة لأمراض القلب. يعالج مغلي الحلبة الإمساك. يحتوي مغلي الحلبة على الألياف القابلة للذوبان والتي تمتص الماء في الأمعاء، الأمر الذي يثير تقلصات الأمعاء ويساعد على تحريك البراز المتكتل فيها، كما أنه يخفف عسر الهضم وآلام المعدة، ويهدئ التهاب المعدة والأمعاء من خلال تغليف بطانيتها، ويعالج الحرقة والاسترجاع المرئي. يحارب الإنفلونزا ونزلات البرد. يمتاز مغلي الحلبة بخصائص مضادة للأكسدة والتي تقاتل الفيروسات والبكتيريا المسببة للمرض، كما أن المادة الهلامية الموجودة فيه تخفف من حدة السعال وألم التهاب الحلق، كما أنها تخفف الحمى. يخفف من آلام الطمس. يحتوي مغلي الحلبة على مركبات تحد من آلام والانزعاجات التي تسببها فترة الطمس، ويعالج أيضا الكثير من الأعراض المرافقة لسن اليأس مثل الهبات الساخنة والاكتئاب وتقلبات المزاج، كما يحتوي أيضا على نسبة عالية من الحديد الذي يزيد من إنتاج خلايا الدم الحمراء والتي تعوض الجسم عن الدم المفقود. يقلل من تساقط الشعر. يحتوي مقلي الحلبة على البروتين الضروري لنمو الشعر وحمايته من التساقط، كما يساعد على إعادة بناء بصيلات الشعر.
وفي الأخير إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك بالقناة والضغط على الجرس ليصلك كل ما هو جديد، وبارك الله فيكم.